كان يا ما كان في قرية صغيرة هادئة، كانت تعيش سيدة عجوز معروفة بقلبها الطيب وحنانها الذي كان يغمر كل من حولها. لم تكن هذه السيدة تعيش حياة مرفهة، بل كانت حياتها بسيطة مليئة بالحب والانسجام مع جيرانها. كانت وحدتها مجرد مظهر خارجي، فعلى الرغم من أنها تعيش بمفردها، إلا أن قلوب سكان القرية كانت معها دائما. كل يوم كان يطرق بابها أحد الجيران، سواء لطلب نصيحة أو للاستماع إلى حكاياتها التي تحمل الحكمة والأمل. في المقابل، كانوا يأتون إليها بما يحتاجه قلبها وروحها من طعام ومؤن، ليضمنوا أنها لن تعاني من الجوع أو الحاجة. وفي صباح خريفي بارد، حين كانت الرياح تحمل معها لمسات الشتاء القادمة، قررت العجوز أن تخرج إلى الغابة لجمع بعض الحطب من أجل تدفئة منزلها. لم تكن الغابة بعيدة، ولكنها كانت مليئة بالأسرار، بطبيعتها الصامتة التي تتحدث فقط لمن يعرف كيف يصغي. وبينما كانت تتنقل بين الأشجار، استرعى انتباهها شيء غير مألوف، وعاء قديم مدفون جزئيا في الأرض. تسللت مشاعر الفضول إلى قلبها، فقامت بتنظيف التراب بحذر، وكأنها تخشى أن تستيقظ من حلم. وعندما فتحت الوعاء، وجدت داخله مفاجأة مذهلة: عملات ذهبية براقة تلمع كأنها خرجت لتوها من أسطورة قديمة. لحظات قليلة مرت قبل أن يقفز قلبها من الفرح. تصورت نفسها فجأة في حياة مغايرة، حياة مليئة بالرفاهية والراحة. رأت أمام عينيها منزلا كبيرا مليئا بالدفء والجمال، مدفأة فاخرة وكرسي أنيق تستقر عليه بهدوء. ولكن سرعان ما عاد التفكير الواقعي ليسيطر عليها، فقد كان الوعاء ثقيلا جدا ولا يمكن حمله بسهولة. قررت أن تصمم وسيلة تمكنها من نقل الكنز إلى منزلها. جمعت بعض الألواح الخشبية وربطت حول الوعاء بقطعة قماش قوية لتصنع زلاجة مؤقتة. بجهد كبير بدأت تسحب الوعاء الثقيل عبر الأرض الصخرية، وهي تحلم بالمستقبل المشرق الذي ينتظرها. ولكن في لحظة غريبة شعرت بأن هناك أمرا ليس على ما يرام. نظرت داخل الوعاء لترى أن العملات الذهبية بدأ يتغير لونها تدريجيا إلى الفضة. كانت صدمتها عميقة، لكنها تذكرت أن الفضة لا تزال ذات قيمة كبيرة، فأعادت حساباتها وأقنعت نفسها بأن الحلم لم يضيع بعد. استمرت في سحب الوعاء بشجاعة، متفائلة بأن كل شيء سيظل جيدا. ولكن مرة أخرى حدث ما لم تكن تتوقعه. الفضة بدأت تتحول إلى معدن آخر، إلى الحديد هذه المرة. شعرت بتيار من اليأس يجتاح قلبها، وكأن الحلم الذي كان يراودها بدأ يذوب أمامها. ولكن في لحظة تأمل أدركت شيئا لم تفكر فيه من قبل. جلست لالتقاط أنفاسها وتأملت في حياتها السابقة. قبل أن تجد الوعاء، كانت سعيدة بطريقتها الخاصة، بحياة بسيطة مليئة بالحب والدعم. لم تكن تشعر بالحاجة إلى الثروة، فقد كانت تحصل على كل ما تحتاجه من جيرانها، ليس بالطعام فقط، بل بالحب والاهتمام. في تلك اللحظة أدركت أن السعادة ليست في الذهب أو الفضة أو حتى الحديد، بل هي في القلوب التي تحيط بها، في تلك الروابط التي تجمعها بجيرانها وأصدقائها. استلقت بجانب الوعاء، تاركة أفكار الثراء ورغبات الرفاهية تتلاشى من ذهنها،
واختارت أن تركز على اللحظة الحاضرة، على حياتها كما هي. بعد دقائق من التأمل، قررت ترك الوعاء وراءها في المكان الذي وجدته فيه، كما لو كان جزءاً من اختبار لحياتها. عادت إلى منزلها وهي تشعر برضا داخلي لم تشعر به من قبل. جلست بجانب مدفأتها القديمة والمريحة، وهي تدرك الآن أن الراحة الحقيقية تأتي من القلب، من الحب الذي نتشاركه مع الآخرين. في تلك الليلة شعرت العجوز بدفء مختلف، دفء ليس له علاقة بالحطب أو النار، بل بسلام داخلي غمر قلبها. كان الشعور بأن الحياة التي تعيشها البسيطة والعميقة كانت كافية لها. أدركت أن الثروة الحقيقية ليست في الأشياء المادية، بل في العلاقات واللحظات التي نعيشها مع الآخرين. ومع كل يوم يمر كانت تجد المزيد من السعادة في حياتها، في كل ابتسامة، في كل حديث، وفي كل لحظة من العطاء الذي تمنحه لجيرانها. هكذا، وبدون الحاجة إلى الذهب أو الفضة أو أي شيء آخر، استمرت حياتها كعادتها، مليئة بالحب والدعم. لقد تعلمت درساً عظيماً، وهو أن السعادة الحقيقية تأتي من الداخل، من القلب الذي يعرف كيف يحب ويقدر ما لديه. وفي نهاية المطاف، أدركت أن أغنى الأشخاص ليسوا بالضرورة من يملكون الثروة، بل من يملكون السلام الداخلي والقدرة على أن يجدوا السعادة في أبسط الأشياء. وهكذا استمرت حياتها مليئة بالرضا والفرح، وهي تعرف الآن أن لا وعاء مليئا بالذهب يمكنه أن يجلب لها السعادة التي شعرت بها في قلبها، وأن أكبر كنز يمكن أن تمتلكه هو حب الآخرين. كما ترى في الحياة وفي حياتك، تتجلى العديد من الدروس العميقة التي يمكن أن نستخلصها عن معنى الحياة والسعادة الحقيقية. نرى كيف أن البحث عن الثراء المادي قد يضيع الإنسان في وهم قد لا يحقق له السعادة المرجوة. إن السعادة ليست في الأشياء المادية، بل هي في القدرة على تقدير البساطة في اللحظات التي نعيشها مع الناس الذين نحبهم. العجوز كانت تعيش حياة مليئة بالرضا والسلام الداخلي قبل أن تجد الوعاء المليء بالذهب، ولم تكن بحاجة إلى ذلك الكنز المادي لتشعر بالثراء، لأنها كانت تشعر بالسعادة من خلال الحب والدعم الذي يقدمه لها جيرانها. هنا يظهر بوضوح القناعة كنز لا يفنى، ففي لحظة تركيزها على الكنز المادي بدأت تشعر باليأس والخيبة، بعدما تحولت العملات الذهبية إلى فضة ثم إلى حديد، كرمز لتلاشي الأمل في تحقيق السعادة عبر الأشياء المادية. إن السعادة الحقيقية تأتي من الداخل، من القلب الذي يعرف كيف يحب ويقدر ما يملك. فعندما جلست العجوز بجانب الوعاء وأدركت أن الثراء الحقيقي كان دائما أمامها، شعرت بشيء مختلف تماما، شعرت بالسلام والراحة. كما قال: السعادة تعتمد على أنفسنا. هذا الشعور بالسعادة ينبع من الداخل وليس من المظاهر الخارجية التي يمكن أن تكون زائفة أو مؤقتة. عندما تتغير نظرتنا إلى الأشياء التي نملكها، نستطيع أن نرى قيمة أعمق في الحياة. العجوز أدركت في النهاية أن الثروة الحقيقية تكمن في العلاقات التي نبنيها مع الآخرين، في القلوب التي تحبنا وتدعمنا. لم يكن الذهب هو ما سيجلب لها السعادة، بل الحب الذي تحصل عليه من جيرانها. هذا يعكس المثل القائل: ليس الغنى عن كثرة العرض، ولكن الغنى غنى النفس. وفي هذا السياق
نرى كيف أن العلاقات الإنسانية هي أعظم ثروة يمكن أن نمتلكها، فعندما يكون لديك أصدقاء وعائلة يهتمون بك، فأنت تملك ثروة لا تقدر بثمن. إن العطاء والحنان هما ما يجعل الحياة ذات معنى. العجوز لم تكن بحاجة إلى الكنز المادي، لأنها كانت تحصل على الرضا الحقيقي من خلال تواصلها مع الآخرين. ومن المثير أن نلاحظ كيف أن اليأس والتفكير المادي قد يعمي الإنسان عن رؤية الجمال الحقيقي في حياته. عندما تحولت العملات إلى فضة ثم إلى حديد، كان ذلك رمزاً لتغير منظور العجوز نحو الحياة. ولكن عندما جلست وتأملت في حياتها، تذكرت السعادة التي كانت تعيشها من خلال حب الآخرين لها. كما يقول المثل: القلب الذي يحب لا يشيخ أبداً. البساطة هي مفتاح السعادة، وهذا ما نراه بوضوح في حياة العجوز. فقد كانت تعيش حياة مليئة بالسلام الداخلي قبل أن تجد الكنز. كانت تجد الفرح في الأمور البسيطة، في الطبيعة، وفي اللحظات التي تشاركها مع جيرانها. وهنا يأتي الاقتباس من الفيلسوف الهندي مهاتما غاندي: في البساطة تكمن العظمة. فقد كانت العجوز تجد العظمة الحقيقية في حياتها البسيطة، وليس في الذهب أو الثروة. وفي نهاية القصة تعود العجوز إلى منزلها تاركة الكنز وراءها، راضية بما تملكه. كانت قد تعلمت درساً عظيماً: أن السعادة والثراء الحقيقيين لا يقاسان بالمال أو الممتلكات المادية، بل بالسلام الداخلي والرضا عن الحياة. كانت تشعر بالسعادة والامتنان لما لديها، وهذا هو أغلى ما يمكن أن يمتلكه الإنسان. كما يقول الفيلسوف اليوناني أفلاطون: السعادة هي حالة ذهنية تبدأ من الداخل. فالكثير من الناس يقضون حياتهم في البحث عن الثروة، متناسين أن الثروة الحقيقية تكمن في القناعة والقدرة على تقدير ما لدينا. القصة تذكرنا بأن نعيش اللحظة ونستمتع بما نملكه، ونقدر الأشخاص الذين يحيطون بنا، لأنهم يمثلون أكبر كنز في حياتنا. وفي الختام، تعلمنا العجوز درساً لا ينسى عن القيمة الحقيقية للسعادة. فقد اكتشفت أن السعادة لا تأتي من جمع المال أو الممتلكات، بل تأتي من القدرة على التمتع بالحياة بكل بساطتها، والقدرة على إيجاد الفرح في اللحظات التي نعيشها مع الآخرين. عندما تركت العجوز الكنز وراءها، كانت قد اختارت أن تعيش حياة مليئة بالحب والرضا، وهي تعرف الآن أن أغنى الأشخاص هم من يملكون السلام الداخلي والقدرة على تقدير الأشياء البسيطة في الحياة. إن أغنى الأشخاص ليسوا من يملكون الثروة، بل من يملكون الحب والرضا في قلوبهم. وكما قال الكاتب الأمريكي هنري ديفيد ثورو: الثروة العظيمة هي أن تعيش قانعاً. نتمنى لك حياة أفضل يوم بعد يوم.